هجمات سبرانية ضد السعودية. كيف استهدفت شركة أرامكو ووزارات حكومية أخرى عن طريق السايبر؟ وما طبيعة هذه الهجمات؟ وما حجم الضرر الذي نتج عنها؟ ومن يقف خلف هذا الهجوم على السعودية؟ مرحبا بكم. تمر السعودية بتقدم صناعي وخاصة في مجال النفط ومجال البتروكيماويات ومجالات صناعية أخرى مرتبطة بالنفط بشكل مباشر أو غير مباشر، مما يعزز من قوة الاقتصاد السعودي إقليميا وعالميا. النفط هو القطاع الاستراتيجي للدولة، وهو السبب الرئيسي خلف نموها الاقتصادي. ومع النمو الاقتصادي في كل دولة لا بد أن ينمو الهاجس الأمني معها للحفاظ على هذه المكتسبات الاستراتيجية والمقدرات الوطنية من التهديدات الداخلية والخارجية، خاصة أن السعودية تقع في منطقة جغرافية ملتهبة ومضطربة منذ الأزل. أسست السعودية أجهزة عسكرية وأمنية متخصصة في حماية المنشآت الاستراتيجية للدولة، مثل قوات أمن المنشآت والهيئة العليا للأمن الصناعي. تأسست هذه الكيانات وفي عقيدتها وفي رؤيتها حماية المنشآت الاستراتيجية من أي تهديد أمني أو عسكري ملموس مباشر، ربما قد يكون احتمال هجوم عسكري معادي من جهة أجنبية أو عمل تخريبي ما. نستذكر مثلا هنا هجوم تنظيم القاعدة على مصفاة بقيق شرق السعودية في عام 2006، وكذلك الهجوم الإيراني على شركة أرامكو النفطية في عام 2019 بواسطة طيارات من غير طيار أو الدرونز. فالأخطار هي أخطار حقيقية وواردة الحدوث، وحاجة السعودية أو أي دولة أخرى هي حاجة طبيعية وملحة وضرورية لحماية المنشآت الاستراتيجية لها. وبالتالي فإن هذه القوات الأمنية والعسكرية المخصصة لحماية المنشآت الاستراتيجية تلقت تدريب قتالي عالي المستوى للتعامل مع الأخطار الأمنية والعسكرية التقليدية. ولكن ربما لم يكن في ذهن القائمين على هذه القوات في ذلك الوقت، ولم يوفروا جزء من إمكانياتهم وتدريبهم ومواردهم للقوات أن يتعاملوا مع الأخطار الأمنية والعسكرية الغير محسوسة الغير تقليدية، مثل هجمات الإنترنت أو هجمات السايبر. وهنا تبدأ قصتنا اليوم. أتحدث معكم اليوم عن شمعون، وهو السلاح السبراني الذي هاجم السعودية في أغسطس عام 2012 وفي شهر رمضان المبارك، وخلال فترة موسم الإجازات لدى أغلب الموظفين، وفي عطلة نهاية الأسبوع، في حوالي الساعة 11:08 بالتوقيت المحلي للسعودية صباحا، تعرضت شركة أرامكو السعودية لهجمة سبرانية تخريبية تدميرية قامت بالتأثير وتدمير بيانات أكثر من 35 ألف جهاز حاسب لدى أرامكو. اختيار هذا التوقيت كان متعمدا، لم يكن اعتباطيا ولا عشوائيا، لأن المهاجمين كانوا على علم أن القوة البشرية لدى أرامكو في غالبها لم تكن على رأس العمل. رمضان، موسم إجازات، عطلة نهاية الأسبوع، مما يعني أن فرصة التدمير ستكون أطول على بال ما يأتوا الموظفين ويفهم الناس ما الذي يحصل، فالقدرة التدميرية تتسع، والقدرة على احتواء الموقف والهجوم ستأخذ وقت أطول، مما يعني تدمير أكبر. تم اختراق أجهزة أرامكو وشبكتها، وقام المخترقون بوضع صورة لعلم أمريكي يحترق على أعلى شاشات الحواسيب، وذكروا وكتبوا رسالة ذكروا فيها أن هذا الهجوم هو رد انتقام ضد أرامكو بسبب علاقتها الوثيقة مع الحكومة السعودية. وذكر المخترقون في رسالتهم أن هذا الهجوم هو انتقام للمستضعفين في سوريا ولبنان الذين تضرروا من
الدور السعودي في المنطقة على حسب وصف هذه الرسالة. هذه المعلومة مهمة جدا لأنها سوف تتيح لنا كما يقال المحفز أو طرف الخيط لاحقا لنعلم من هم هؤلاء. شمعون كان برمجية خبيثة مخصصة لمسح البيانات وتدميرها. صمم لأن يمسح ملفات أجهزة الكمبيوتر تماما بمجرد دخوله إلى الأجهزة بشكل عشوائي وتلقائي. وقد دخل هذا الفيروس عندما قام أحد الموظفين بتحميل مرفق من البريد الإلكتروني من أحد ما، وهو لا يعلم أن هذا البريد وهذا المرفق كان يحتوي على هذه البرمجية الخبيثة. استخدم الهجوم ما يعرف باللوجيك بومب أو القنبلة إن صح التعبير، قنبلة سبرانية موقوتة شرطية تعمل في حال تحقق شرط معين كما أمره مصمموه، وهذا الشرط كان في هذه الحالة تحميل المرفق من البريد الإلكتروني. وهنا وقفة بسيطة، هل تذكرون الحلقة الثانية عندما تحدثنا فيها عن الهجوم السبراني ضد المفاعل الإيراني النووي، وكيف أن ذلك الهجوم كان معقدا وراقيا واحترافيا لدرجة مذهلة ومرعبة جعلت الخبراء الأمنيين يقولون أنه لم يوجد سلاح مثل هذا لا من قبل ولا من بعد. إذا لم تشاهدوا الحلقة بإمكانك مشاهدتها ثم العودة لاحقا إلى هنا. لكن والحق يقال أن الهجوم ضد أرامكو كان على النقيض تماما، لم يكن هجوما لا تقنيا راقيا أو احترافيا عاليا أو فنيا مذهلا كما يقال، بل كان هجوما سبرانيا شبه ساذج ربما وبسيط، لكنه كان مخرب ومدمر. كما يقولون لا تحتاج أن تكون ذكيا جدا لتخرب. تشير بعض التقديرات أن نسبة كبيرة جدا من البيانات المركزية لأرامكو أصيبت بالضرر. لم يتأثر إنتاج النفط بحسب تصريح رسمي من أرامكو، لكن بعض التقارير ذكرت أنه قد حصل تعطل جزئي في إنتاج النفط وقتها بسبب هذا الهجوم. كان الفيروس مصمما على 3 مراحل. أول مرحلة اختراق أحد أجهزة الكمبيوتر واستخدامه كقاعدة عمل لاستلام البيانات أو الأوامر. في الخطوة الثانية أن يتم استلام الأوامر والتحكم من الخارج عن طريق هذا الجهاز من الخارج، يتم إرسال الأوامر والتحكم من الخارج لهذا الجهاز. يتم جمع البيانات الحساسة. الخطوة الثالثة إرسال التقارير إلى الخارج ثم مسح البيانات وتدميرها تماما. لكن لأن هذا السلاح السبراني لم يكن راقيا جدا ومتطورا جدا، فقد نجح في أول خطوة والخطوة الثانية. اخترق أحد الأجهزة جعلها كقاعدة عمل، وصل للبيانات، استطاع أن يمسحها ويدمرها، لكنه على ما يبدو لم يستطع أن يرسل البيانات الحساسة للخارج، وعلى ما يبدو لم يستطع أن يرسل تقارير بالضبط ما الذي حصل للخارج. اكتشف هذا الهجوم في يوم 16 أغسطس من قبل شركة سيمانتك، وبعدها ب10 أيام في يوم 26 أغسطس 2012 أعلنت أرامكو أنها استرجعت خادمها المركزي وقامت بتنظيف جميع أجهزتها وسيطرت على الوضع، وأن العمل تم استئنافه بشكل طبيعي. لكن موقع الشركة ظل مغلقا لفترة من الوقت حتى بعد إعلان التعافي من هذه الهجمات، مما ينبئ أن هذا الهجوم كان تدميريا وغير متوقع. بعدها ب3 أيام في يوم 29 أغسطس 2012 قام المهاجمون بنشر رسالة عن طريق إحدى المواقع المتخصصة في الاختراقات أنهم لا يزالون قادرون على الدخول إلى أجهزة شركة أرامكو والسيطرة عليها، وقاموا بحسب زعمهم بنشر البريد وكلمة السر الجديدة للرئيس التنفيذي لشركة أرامكو في ذلك الوقت. كانت تجربة صعبة وغير متوقعة لأرامكو. إذن أعزائي المشاهدين والمشاهدات، تعرضت السعودية لأول هجمة سبرانية في عام 2012. تمر الأيام سراعا، وفي نوفمبر 2016
تتعرض السعودية لهجمة سبرانية جديدة في مساء يوم الخميس، يعني كمان قبل عطلة نهاية الأسبوع في السعودية، توقيت متعمد. وكان هذا الهجوم السبراني من قبل شمعون 2، حيث تعرض أو استهدف أكثر من 22 جهة حكومية وخاصة في السعودية. قام المخترقون بوضع صورة الطفل الكردي السوري إيلان الذي مات على الشاطئ في هجماتهم. ومن أبرز الجهات أو المرافق التي استهدفت في عام 2016 شمعون 2، وزارة النقل، مؤسسة النقد العربي السعودي، وكذلك أنظمة التشغيل في مطارات الدولة، وكذلك تم مسح بيانات أكثر من 1000 جهاز في الهيئة العامة للطيران المدني في السعودية. تمر الأيام سراعا من جديد، وفي 23 يناير 2017 تحصل هجمة سبرانية ثالثة تستهدف السعودية اسمها شمعون 3. هذه المرة استهدفت عدة مرافق، وكان من أبرزها وزارة العمل والعديد من الشركات في مجال البتروكيماويات في مدينة الجبيل شرق السعودية. طبعا هذا الهجوم كذلك استهدف شركات الطاقة في دول مختلفة، من ضمنها إحدى شركات الطاقة في إيطاليا، والتي لها مكاتب أو سبلاي تشين أو مزودة خدمات في الشرق الأوسط. واستخدم المهاجمون ضمن أحد أكوادهم في شمعون 3 آية قرآنية: تبت يد أبي لهب وتب. يعني استهداف هنا وقفة استهداف السعودية في 3 مراحل، وفي كل مرة يضعون رمزية معينة لإيصال رسالة معينة كما يرونها هم وكما يريدونها هم. وهذا أمر يدعو على التساؤل، أحيانا كيفية التلاعب بالصور العامة أو بالآيات القرآنية لمصلحة ما سياسية. استهداف سبراني مستمر ومزعج ضد السعودية، فمن يقف خلف هذه الهجمات السبرانية على المملكة العربية السعودية؟ من الصعب دائما تحديد منفذ الهجمات السبرانية بشكل حاسم ودقيق وحازم، لكن بعض الآثار تترك خلف المهاجمين، مثلا بعض الأشياء التقنية في الأكواد الرمزية نفسها، أو حتى في الرسالة المتروكة، لأنه حين نقول who pays who benefits، من الذي يدفع ومن المستفيد من هكذا هجمات. والأهم من ذلك كله دائما كما عودتكم في الحلقة الثانية عن إيران أن نضع الأمور في سياقها السياسي والجيوسياسي، لا أن ننظر الهجمات السبرانية كشيء مستقل معزول، بل لابد أن يكون جزء من أمر أو قضية أكبر. أولا، حصل الهجوم السبراني الأول ضد السعودية في عام 2012، ووقتها كانت العقوبات الاقتصادية ضد إيران في ذروتها، تكاد إيران أن تخنق وقتها من العقوبات والضغوطات الاقتصادية. كما يقول بعض المحللين لربما كان لدى إيران تصور أنها لو استطاعت أن تتسبب في إضرار أرامكو وإيقاف إنتاجها النفطي، فلربما يكون هناك حاجة لنفطها هي لكي تبيعه للسوق. وزير الدفاع الأمريكي وقتها في 2012 قال أن خلف هذا الهجوم إيران وبصماتها إيرانية. الأمر الثاني، كما تعلمون أن إيران تعرضت لضربة سبرانية موجعة وقاسية ضد مفاعلها النووي كما ذكرنا كذلك في الحلقة الثانية، فهذه الضربة كانت بمثابة أكاديمية تعليمية لإيران وللحكومة الإيرانية عن أهمية السلاح السبراني والتعامل معه. ومن وقتها بدأ الإيرانيون بتطوير قدراتهم السبرانية، وتعلموا ربما من الروس والصينيين كذلك، لكنهم لا يزالوا في مستوى أقل بكثير من روسيا والصين، وروسيا والصين لا تزال نوعا ما أقل من الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل. فإذا خبرة 10 سنوات منذ عام 2008 أو 9 حتى الآن إيران استطاعت أن تطور من نفسها، وبالتالي فإن هذه الخبرة الإيرانية مرشحة ومؤهلة إذا وضعناها مع السياقات الأخرى لأن تكون خلف استهداف السعودية سبرانيا. والنقطة الثالثة أنه وجد في ضمن الأكواد أو الرمز الرقمي لفيروس شمعون بعض الرموز التي لها علاقة أو موجودة شبيهة لها بأجهزة وزارة الطاقة الإيرانية في إيران، مما قد يومئ
أن الإيرانيين حاولوا أن يستنسخوا بعض هذه الأكواد لديهم وتكييفها للهجوم ضد قطاع النفط والطاقة في السعودية. ورابعا أنه لا يوجد دليل حاسم وجازم يتهم إيران بهذا الهجوم، فبالتالي تطلع إيران كما يقال ببياض الوجه، أو أنها بريئة أو لا علاقة لها بذلك، وبالتالي لا تستطيع أي جهة دولية أو أممية محاسبتها على هذا العمل. ومن أهم الدروس المستنبطة أن الحرب السبرانية أصبحت سلاحا جوهريا بين الحكومات في وقتنا الراهن، تستخدمه معظم الدول ليلا ثم تستيقظ نهارا لتعلن براءتها ونفيها عن القيام بشيء من هذا القبيل. طبتم وطابت أوقاتكم.